السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وأمراض معدية. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن مرض السيلياك أو داء الزلاقي. هذا المرض منتشر على مستوى العالم وأيضا منتشر على مستوى الوطن العربي، ولكن مع الأسف تشخيصه بيبقى فيه بعض الصعوبة، وده نتيجة ان الاعراض بتاعته في بعض الاحيان ما بتبقاش شديدة لدرجة ان المريض ينتبه ليه. في معظم الاحوال بتبقى الاعراض بتاعته عبارة عن اسهال متكرر، سوء هضم، ضعف في النمو، انتفاخ في البطن، آلام في البطن. ولكن في بعض الأحيان ما بتظهرش هذه الأعراض بصورة قوية، وبالتالي في بعض الأحيان المريض ما ياخدش باله، لكن ده ممكن يؤدي إلى سوء هضم، وده ممكن يؤدي إلى إن لو جه في طفل يؤدي إلى ضعف في نمو هذا الطفل. نلاقي الطفل وزنه قليل، جسمه نحيل، عنده هزال. طبعا المرض ممكن يجي للأطفال وأيضا ممكن يجي للكبار، وبالتالي ساعات المريض يقولك أنا مش حاسس بحاجة، أنا طول عمري جسمي كده، أنا طول عمري نحيل، أنا طول عمري رفيع، مش واخد باله أصلا إن هو مريض بمرض السيلياك. طيب بالنسبة لهذا المرض، هو مرض ذاتي مناعي مزمن، يعني بيعيش هذا المريض طول عمره عنده سيلياك. بالنسبة ليه هو ذاتي، هو أساسا هذا المرض ليه علاقة بخصائص معينة في جسم هذا الشخص. وهو اساسا الموضوع ده في بعض الاحيان بيبقى ليه علاقة بعوامل وراثية، لان احنا لقينا ان في جينات معينة موجودة عند هؤلاء الاشخاص، زي جين HLA-DQ2 و HLA-DQ8. ده بيدل على ان هؤلاء الاشخاص في عوامل وراثية بتتحكم في هذا المرض. ايضا هذا المرض مناعي، يعني في اجسام مضادة الجسم بيفرزها نتيجة مادة معينة اسمها الجلوتين، ومادة الجلوتين موجودة في بعض الأطعمة مثل القمح. طبعا الأجسام المضادة دي احنا بنكتشفها في الدم، ودي بتساعدني في التشخيص. وهذه الأجسام المضادة بتؤدي إلى تدمير النتوءات بتاعة الأمعاء الدقيقة اللي بيمتص عن طريقها الطعام، وبالتالي هذا المريض بيبقى فيه صعوبة في امتصاص الطعام، وبالتالي جسمه كله بيتأثر. لأن الأطعمة هو بياكل كويس، لكن ما جسمه ما بيمريش عليه أو ما بيبانش عليه الأكل اللي هو بياكله، نتيجة إن النتوءات دي هي متدمرة عنده. وطبعا دي بنكتشفها لما بنعمل منظار على الأمعاء الدقيقة، بنكتشف إن هذه النتوءات متدمرة. طيب زي ما قلت لكم، هو معظم الحالات من حوالي 6 شهور ل4 سنوات، لكن ممكن المرض يجي في أي عمر. احنا أساسا بناخد بالنا من هذا المرض لما نلاقي الشخص هزيل، عنده إسهال متكرر، آلام في البطن، نقص في النمو، ناخد بالنا إن ممكن يكون هذا الشخص أو هذا الطفل بيعاني من مرض السيلياك. طيب زي ما قلت لكم الدرجات بتاعته متفاوتة. في حالات بتيجي بأعراض شديدة، وفي حالات بتيجي بدون أعراض أو أعراض بسيطة لدرجة إن المريض نفسه ما ياخدش باله إن هو عنده سيلياك. هو عنده سوء امتصاص للطعام، وبالتالي جسمه نحيل وعنده هزال ومش واخد باله أصلا إن هو مريض سيلياك. طيب بالنسبة مين هم الناس المعرضين لهذا المرض؟ الناس اللي عندهم مرض السكر من النوع الأول، أو الناس اللي عندهم
متلازمة تيرنر أو متلازمة داون، أو واحد يكون قريب الشخص ده أو قريب المريض في العيلة عنده سيلياك، وبالتالي ناخد بالنا إن هو ممكن يكون هذا المريض عنده أيضا سيلياك. أو الشخص ده أو الطفل ده اتعرض لفيروس روتا المسبب للنزلات المعوية اللي بتحصل في الأطفال. ايضا الاطفال اللي هم بياكلوا قمح او بسكوتات قبل سن ال3 شهور معرضين ايضا لمرض السيلياك. طيب بالنسبة للمضاعفات، هذا الطفل او هذا الشخص معرض لنقص كالسيوم، وبالتالي ممكن يحصل له ضعف في العظم وهشاشة عظام. ممكن يحصل له التهابات جلدية نسميها ديرماتيتس هيربتيفورم. ايضا ممكن هذا الشخص يكون مصاحب لداء السكري من النوع الاول. ايضا في بعض الاحيان ممكن يكون عنده عدم تحمل لللاكتوز اللي هو في اللبن، واحنا فاكرين ان هو مشكلة خاصة باللبن وهو اصلا عنده مرض السيلياك. ايضا بيبقى عندهم نقص في فيتامين كاف، وده ممكن يأثر على السيولة بتاعة الدم. طيب بالنسبة لهذا المريض زي ما قلت لكم دايما بيشتكي من غثيان، في بعض الاحيان قيء متكرر، ضعف عام، وعنده انيميا نقص حديد، وهشاشة عظام. طيب بالنسبة لهذا الشخص كيف نشخص المرض بتاعه؟ بنعمل اختبارات في الدم، نلاقي الأجسام المضادة اللي هي الأنتي تيشو ترانس جلوتامينيز والأنتي اندوميسيال، بنكتشف منهم ان هذا الشخص عنده مرض السيلياك. وايضا في بعض الاحيان بنعمل منظار على الامعاء الدقيقة، نلاقي ان النتوءات اللي بتمتص الطعام متدمرة عند هذا المريض. ايضا في بعض الاحيان بنعمل الاختبارات الجينية، نلاقيه عنده HLA DQ 2 او HLA DQ 8، وطبعا ده كل ده بيدعم التشخيص بتاع المرض. لو وقفنا الطعام اللي هو فيه مادة الجلوتين، هذا الشخص بيتحسن جدا والامتصاص بيتحسن جدا، والنتوءات اللي موجودة في الأمعاء الدقيقة بترجع تاني طبيعية، وبيتحسن الوزن بتاع الطفل أو الشخص، والعناصر الغذائية اللي كانت ناقصة في جسمه بتتحسن، وبيبقى قادر على امتصاص الطعام. طبعا بالنسبة لهذا الشخص زي ما قلت لكم هو الجلوتين ده موجود في القمح، وايضا موجود في الشوفان. طبعا لو احنا بعدنا عن هذا الجلوتين او الاطعمة اللي فيها جلوتين، ايضا بيبقى موجود في بعض المعلبات. هذه المعلبات اللي هي زي معلبات الصلصة او اللحوم بيبقى فيها ايضا جلوتين. ناخد بالنا من البطاقة اللي مكتوبة على الطعام. الجلوتين ده موجود في القمح والشوفان والشعير. ناخد بالنا ان احنا نبتعد عن هذه الاطعمة. طب افرض ان احنا ما ابتعدناش عن هذه الاطعمة واستمرينا ناكل ومش عارفين ان هذا المريض عنده مرض السيلياك، طبعا هيستمر نقص الفيتامينات عند هذا الشخص، وهيستمر ان هذا الشخص يبقى هزيل ونحيل، وفي بعض الاحيان ممكن يحدث ليه سرطان في الامعاء. وطبعا هؤلاء الاطفال بيحصل لهم مشاكل في الدراسة نتيجة ان هم اساسا التركيز بتاعهم بيبقى ضعيف، وفي بعض الاحيان بيحصل لهم مشاكل في العمل عند الكبار، المرضى الكبار، لان هم اساسا بردك بيبقى تركيزهم ضعيف،
وبيبقى جسمهم نحيل، وبالتالي هم ما بيقدروش يواظبوا على العمل. في بعض الأحيان بنلجأ لأخصائي تغذية يساعد في تنظيم الأكل. في بعض الأحيان بنضطر إن احنا بعد الابتعاد عن الأطعمة اللي فيها جلوتين بندي لهؤلاء الأشخاص أو الأطفال فيتامينات فيها حديد، فيها كالسيوم، فيها فيتامين د، على أساس إن احنا يعني نعوض نقص هذه الفيتامينات. طبعا لازم ناخد بالنا ان اي شخص عنده اسهال متكرر ولو فحصنا البراز لقينا فيها نسبة دهون عالية، لازم نحط في بالنا تشخيص مرض السيلياك. نلاحظ ايضا ان في امراض مشابهة لمرض السيلياك، اهمها عدم تحمل الجلوتين. عدم تحمل الجلوتين ده مش سيلياك، ده احنا لما بنعمل اختبار الاجسام المضادة في الدم ما بنلاقيش هذه الاجسام المضادة. وايضا لما بنعمل منظار على الامعاء الدقيقة نلاقي الامعاء الدقيقة ان التؤات اللي فيها سليمة، فبيتم التشخيص ان ده عدم تحمل للجلوتين. طيب بالنسبة لمرض اخر ايضا اسمه حساسية القمح. مرض حساسية القمح ده مرض مختلف عن مرض السيلياك، وده بيحصل فيه نوع من انواع الحساسية، يعني بيحصل تهيج في الجلد وانتفاخ في الشفتين، وفي بعض الاحيان بتبقى الحساسية شديدة لدرجة ان هو بيحصل له زي صدمة حساسية او ضيق في النفس. ده بنعمل له اختبار اميونوجلوبولين اي، والاميونوجلوبولين اي السبيسيفيك بيطلع عنده ايجابي، وبالتالي بيتم تشخيص ان هذا المرض مش مرض السيلياك ولكن مرض حساسية القمح. زي ما قلت لكم الأطعمة الخالية من الجلوتين هي العلاج النموذجي لهؤلاء الأشخاص أو لهؤلاء الأطفال، على أساس ان النتوءات تبدأ اللي موجودة في الأمعاء الدقيقة تبدأ ترجع تاني تنمو ويبتدي يمتص الطعام مرة أخرى من جديد. في بعض الأشخاص معتقدين ان الأطعمة الخالية من الجلوتين تفيد في الرجيم. طبعا ده اعتقاد خاطئ. اولا الناس كمان ايضا الناس اللي عندها سكري من النمط الاول لازم نعمل لهم اختبار سيلياك ونشوف هل هم عندهم ايضا سيلياك ولا لا. الاطفال اللي هم قبل 3 شهور ممنوع نديهم بسكوتات او حاجات فيها قمح او مثلا سيريلاك قمح. الحاجات دي غلط لانها ممكن تؤدي الى مرض السيلياك. في ناس كانت بتسأل هل السيلياك ده مرض معدي؟ لا، هذا المرض غير معدي. في ناس كانت عايزة تعرف هل المرض ده خطير؟ لا، المرض ده غير خطير، لان بمجرد تشخيصه وبمجرد ان احنا بنتناول اطعمة خالية من الجلوتين المريض ده بيتحسن جدا وبيرجع طبيعي خالص، ما كأنه ما حصلش اي حاجة. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.